السلام عليكم، اش اخباركم حبوباتي؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم انايا شاده الطريق، ما بديتش لكم الفيديو من الاول. الفيديو من الاولاني لقيت كانت كتصور ليا جنات، صورت شي ناس، شدات شي حاجة اللي ما خصهاش، خصني نحيدها. المهم دابا انا شاده الطريق انا والبنات، جينا وقفنا في هذا الباحة استراحة. انا خارجه عينه وجنات وياقوت. اليوم انا وبتهم كنت وعدتهم بان نخرجهم. اليوم انا خرجتهم واخا جاهم الصهد شوية، انا كنت مكبطاهم، ما كنبغيش نعري هذا الجو هذا، هو اللي مع الحساسية جنات و كيضربها البرد بالزربه. ديتهم يلعبوا شوية، عطيتهم واحد نص ساعة. وانا جلست باش ناخذ قهوة. ها هي جنات جات عندي، تصهدات لابسه بزاف. ناخذ نشرب قهوة ونشد الطريق. انا عطيتهم نص ساعة، كنت عطيتهم 10 دقائق وبقاو فيا، قالوا لي لا ماما 10 دقائق ما دايرة والو. بصراحة انا يلا نستراح. احنا شادين الطريق، مشيتكم في واحد المنظر غزال غزال غزال. خرجوا وليداتكم، بدلوا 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 الحيوطه. اللي جالس عي في الدار ويبدل الحيوطه، الصراحة والله الخرجه راه تتخرجي تتبدلي. انا كنت déjà حاسه براسي عيانه ومريضه، وكنت déjà مريضه انايا بعدا اسبوع دابا ولا اكثر، وتنحس براسي دائما انا ما قاده ندير والو. ما قد خرجت حتى النفسانيه ديالي تبدلات والله. المنظر غزال ما شاء الله، كتشوفوا الطبيعة. وهذه هي الوقيته دابا، وقيته ديال الربيع هي ديال الخروج. واخا الوليدات ما عندهم حتى شي عطله، خرجناهم في عيد الفطر ما عندهم يومين ما كفاتناش. دابا اليوم السبت درت معاهم، قلت لهم صافي انا غادي نخرجكم. وعيطات لي واحد السيدة، واحد الناس اصدقاء ديالنا، باش نخرج انا وياهم. غنمشيو لواحد البلاصة، خليكم معانا تنشوف. راه عيطوا لي وراه كيتسناوني باش نوصل عليهم، عاد نمشيو شوفوا فين غنمشيو. غادي معروضين لواحد عند واحد الناس لواحد البلاصة، باقا ما عرفتش شنو سميت ديك البلاصة، مازال غنشارك معاكم كلشي ان شاء الله على ما نوصل عندهم. دابا البنات تيقولوا لي وقفينا في الطريق، فوقاش ما شافوا شي ربيع ماما وقفينا، ماما وقفينا. قلت لهم ما نقدروش نوقفوا في شي بلاصة خاوية وحنا ما معنا حتى راجل والو، معاكم يكونوا معاكم شي رجال، ما خصهمش يوقفوا في شي خلا اللي ما عارفينوش. شي بلاصة واقفين فيها الناس بزاف، بحال واحد البلاصة دزنا على جهة الطماريس، واحد البلاصة ثاني جهة سيدي رحال حتى هي لقينا الناس واقفين. شوف حنا كنصوروا هنا، كتصور على جنات، عي قبلوا على التصوير وصافي. ما شاء الله هاد الطريق كنا كندوزو منها كانت خاوية، ما فيهاش ربيع، ما فيهاش ربيع. في اول سنة ما كانش فيها الربيع، كنا كندوزو من هنا. معنا كنمشي من هنا بزاف، كنمشي جديدة، ما كنشدش انا الطريق الرئيسي، الطريق اللي على ديال بير جديد وحد سوالم قليل فين كنشدها. كيعجبني نشد هاد الطريق هادي، طريق البحر، كتسمي غادا بشوية وتغادا وتشوفي، وغادا لا عييتي تجلسي توقفي تشربي قهيوه. كاين سيدي رحال، كاين عاوتاني ازمور، وكاين ستاسيونات، ولاو ستاسيونات بزاف. بحال هذيك station راه في الخرجه ديال سيدي رحال اللي جلسوا فيها البنات، كاينه وحده عاود في الدخلة ديال ازمور، كاين داروا داكشي زوين. هذيك اللي في الدخلة ديال ازمور دايرين عيد تيرانات ديال الكره، ما دايرينش اللعاب. حنا قربنا للناس، غادي نمشيو نخطبوا. شفتوا كيفاش كيبيعوا اللبان، تيبيعوا الزبدة، تيبيعوا الحليب. ولكن صراحة انا واحد المرة شريت اللبن، انا عزيز عليا اللبن، عزيز عليا نشري من الزنقة ومن الطرقان وداكشي. خديت واحد اللبن جاني حار في الطريق، وملي وقفنا انا وواحد السيدة قالت لي ما تاخديش وصافي تخلص السيد حشومه نقولوا رجع لي فلوسي. قالت لي هاد البوادز، وفعلا نيت قالت لي هاد البوادز راه تيخليوهم تيجيبوا يبيعوا فيهم اللبن وما تيتباعش لهم كله، وتيمشي ويرجعوه لدارهم، يبات ولا يومين ولا نهار عاد يرجعوه عاوتاني يبيعوه. وصراحة راه البلاستيك راه مع الشمس راه ميكروب، راه مشكل. مازال شي واحد عنده ديك البوديزه ديال ال inox ديال اللي كيديو فيهم الحليب في العروبيه. حنا وصلنا، شوف الناس اش موجدين باش غاديين عند الناس الاخرين، موجدين الحلوى، موجدين البغرير. جنات صورات لي هادشي في الفيديو حتى هوايا. حنا وصلنا بتنا حتى الصباح هادشي، عاد وراونا هادشي كيحماقوا عليه بناتي. خسارة ما جبتش معايا ادم وايه، تيبغيو يشوفوا هادشي، surtout ادم تيحماق على البهايم وعلى الحواله. هادو حواله تيبيعهم هاد السيد، عنده الحواله، عنده البهيمات، الله يكمل عليه بخير هو وليداتو مراتو يا ربي. الناس الله يعمرها دار. عائلة ديك السيدة صاحبتي. شوف الحولي بناتي، راه ما تفرقوش من الحولي ملي جاو هما تيطلعوا عليه في الكوري. شو ما شاء الله هاد الحولي، هذاك قبيح، واحد قبيح وواحد ظريف. ايوا شفنا داكشي اللي ما غاديش نشوفوه في المدينة. بنادم احسن حاجة يخرج وليداتو باش يعرفوا، بحال دابا جنات وياقوت يخافوا من دبانه، يخافوا من النحلة، يخافوا من... وهي هنا البقيرات. هذه بقرة صغيرة، هذا عجل، تور كيقولوا له تور. كاين واحد اخر من مورا هاد البيضة كبير بزاف تبارك الله، كبير لدرجة انه هو بكثرة ما غلط. وشحال تياكلوا هاد الشيء، راه شحال تيصرفوا عليه مساكن، تيصرفوا عليه ميزانية، كيصرفوا عليه اكثر من اللي كيصرفوا على الدراري. والله كيطلع غالي هاد الشيء. حنا دابا راه مثلا ملي تيشرح ليا السيد وداك الشيء، راه عرفتي هذاك الكحل اللي تيبان راه تياكل تقريبا واحد 50 درهم في النهار، تياكلوا بزاف وتياكلوا تا هما. وهنا حنا جلسنا، حطوا لينا اتاي. شوفوا جنات، هاد التصويره لاله ديال جنات مصوره حاجة وحاجه لا. خرجنا عاوتاني، خرجونا للطبيعة، للربيع حداهم. هما قرابين هاد الناس، قرابين الوالدية، قرابين الوالدية فين كاينين، قرابين كاينين هما قرابين سميتو واحد البلاصة حد ولاد عيسى، يمكن حد ولاد عيسى. عندهم السوق سبت سايس، وعندهم حد ولاد عيسى قريب ليهم، ولكن عندهم الجو غزال والمنظر زوين. وهما بكثرة ما هما دوك الناس ظريفين تيحبوك في ديك البلاصة ديالهم. وكاين اللي كيكون والو ما يكونش شي ظريف ولا يكون ساكن مع طفايش، ما كتحملوش، ما تتحملوش. هاد الناس ظريفين وشعبيين، وقالك الله يقتلنا مع الدراوش، هما شعبيين ومؤدبين وولاد الخير شبعانين. داك الناس اللي كيحسوا روسهم راهم عندهم كل شيء الحمد لله. وفعلا فعلا الحمد لله، الله يعطيهم الخير. وتهلاو فيا انا وبنياتي، تيدورونا في تما، خرجوا معانا تيوريونا البقار، تيوريونا. كاين الناس هنا تبارك الله بانين، كاين اللي باني قصر. شوف هادي راه قال لك مولاها ولد كازا. كاين الناس بانين بزاف. جنات وياقوت فينا هنا تيعطاونا الدجاج. شوف الدجاج شنو داروا ليه، الدجاج تيديروه في خنشه باش ما يوسخش لك. هذه فكرة واعرة، هذه خذوها خليوها عندكم هذه الفكرة. تكونوا خارجين وتشريو دجاج بلدي كيفاش ديروا ليه. الدجاج البلدي تيخرجوا له راسو، تقبوا الخنشه، يديروه في الخنشه وتيتقبوا داك، تيخرجوا له الريوز ديالو. انا بناتي غيتسطاو، عرفتي راه حيت لكم داك الفيديو مع فيه الغوات. وغيموت. جنات قالت لك لا غيموتوا. شوف هنا تتشربهم السيدة، تتشربهم الماء، قالت لي باش ما يموتوش في الطريق. وحده خرجات ناري، لا خرجت تسطى ليا بناتي راه ركبوا حدايا بجوج بيهم، تيشربوا الماء سبحان الله العظيم. تتشد القريعه تتخوي لهم فمهم، حيت ما يقدروش الا ما شربوش يموتوا يشحفوا. ايوا حنا هنا راجعين بحالنا، شادين طريق، الله يدينا على خير يا ربي، والله يخلف على دوك الناس وردوا عليهم في ساعة الخير. كانت عندهم واحد الخطبة، مشينا معطلين، سمحوا لي على التصوير ديال الجنات كيفاش صورات لي داكشي. الحاجة اللي قلت لها صورها ما صوراتهاش، كتصورها داكشي اللي بغات. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو، كتبوا لي في les commentaires الراي ديالكم في هاد الخريجه هادي.